دابا. تنحلم باش نتزوج بولد الملك. ايوا. تنحلم باش نتزوج بولد الملك. علاش بغيتي تزوجي بولد الملك؟ حيتاش انا زوينة. وهو؟ حتى هو زوين. وبغيتي تزوجي به؟ اه. وعلاش؟ انا بغيت. كتحلمي من شحال هادي ولا هي دابا؟ كنحلم شحال هادي. وولي الحسن نصره الله ما غاديش يقبل يتزوج بوحده بحالك. يتزوج. علاش؟ هكا باش باقا صغيرة، الصغيرين قد هكا خصو يتزوجوا. ودابا انت باقا صغيرة، خصك كاع ما تفكري بالزواج. لا انا بغيت نتزوج. ويلي كاين شي واحد يتزوج من دابا؟ اه. دابا ملي تزوجي بولد الملك نصره الله، شنو غادي ديري في حياتك من بعد؟ غتقراي شنو؟ غنقرا مزيان ونجيب 10 على 10. وهذا نتزوج ولد الملك. حسن نكبر شوية نولي قد هكا قدك. هذا نتزوج ولد الملك. ايوا قولي ان شاء الله. ان شاء الله. ايوا شوفي في الكاميرا حبيبه، دابا انت يا هبه عارفه راسك بانك انت زوينة؟ اه. باش عرفتي راسك زوينة؟ بالشعر. شنو اخر؟ صافي ايه الشعر؟ عارفه. يلا قراي لي شي سورة القرآن باش ربي يسهل لك وتزوجي وتكملي الحلم ديالك. سورة الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يلا شنو تقولي لولد الملك من هذا المنبر؟ نقول السلام عليكم. أنا هبة نتزوج بولد الملك. ما خصنيش ندير السارة، لو درت السارة غادي ماما ما تخلينيش نتزوج بولد الملك. دابا شنو تقولي لنا بسلامة ولا شنو؟ نقول لكم بسلامة. شنو بغيتي؟ بغيتي هاد ال message يوصل لولد الملك ان شاء الله؟ اه. ان شاء الله. باش يشوفني زوينة. ان شاء الله.